السلام عليكم، بخير لاباس. معكم هشام صالونات مغربيه. انا كاين في مدينه مكناس في تولال، تيقولوا لي حي الرياض تولال. هذا السيد هذا تكلفنا ليه بالعود بالماطله بالثوب بالخياطه بكل شيء ليه. بالنسبه للديزاين اللي غنوريكم ديال العود، اولا كاينه شي حاجه نفس سابغين الفيرني، ما دايرينش صباغه، درنا الفيرني نفس لون العود. شي حاجه باليد كاليتي، هذه ماشي الرشمه ديال الماكينه، ديال اليد. شفتوا كيفاش دايره؟ فيه هنا العلو ديالو كله من هنا لهنا واحد 16 سنتيم باش تجي هذا الرشمه هكا. وديما العود حنا ما تنديروش سامبل من الفوق، تيجي ضروري بومبي من هنا وبومبي من هنا باش يعطي واحد الشوفه مقاده. هنا درنا ليه هذا اللون، هذا لون العود، وخدينا ليه الثوب في الغوز بيبي. هنا لون العود هو هذا الباج هذا اللي هنا، درنا ليه فاس كله ورده بالباتشواك، بهاد الباتشواك اللي تتشوفوا هنايا بالجوانكرو اللي في الديلافي. وخدينا ليه الظهر ديال المخده كلها ورده. شفتوا ما درناش ليه السامبل، شوفها هكا وشوفها هكا. شفتوا كيفاش جات؟ يمكن لك تقلب جوج تقليبات. كاين هنا بالنسبه للمضمه كما تتشوفوا معايا، درنا في هذا الموتيف هذا اللي فيه الموزونه، حيت هذا الثوب ديال المضمه كاين هذا فيه الموزونه هنا، وفي الخديه ما فيهش الموزونه، فيه هذا الخيط هذا هكا وفيه بالصم. جينا هنايا درنا ليه لي كاردو لي كاري هنا كما تتشوفوا معايا، سمحوا لي، لي كاري بالديلافي، شي حاجه كاليتي ما تيطير ما والو، بروميير شوا. هذا اللون الارضي اللي داخل هنا، هذا الكري والدوري اللي كاين هو اللي عندنا هنا في الثوب، كاين الكري وكاين الدوري. جينا خدينا ليه لي كاري هنايا نص نص، خدينا ليه نص هنايا اوني غوز، خدينا الجوانكرو هكا بالديلافي، وخدينا ليه هاد نص ورده. وجينا هنايا درنا ليه هذا كله سامبل هكا. شفتوا هنا بالنسبه لي كاري درنا ليه هاد لي بومبو ديال الحرير ماشي بالصم. خدينا الخديه هنايا كلها بالصم، ودرنا هذا ديال الحرير دقه دقه كما تنقولوا، واحد باج وواحد مفتوح. شفتوا جا هائل ما شاء الله. هنا بالنسبه لهاد الثوب اللي غيسولوني عليه الناس في الفيديو، تيدير 330 درهم. العود تيدير 750 درهم المتر. شي حاجه كاليتي، شي حاجه بروميان. شفتوا وشي حاجه نقشه ديال اليد. وهنا بالنسبه للماطله اللي خدمنا بها بونج ديال 33 بلابياس بالثوب بالبيكي اروند 28 في العلو. شفتوا جا هائل وزويون. هنا خدينا ليه الفرماجه خديناها، شوف تبارك الله كيفاش تيجي، غير لا فينيسيو ديال الخدمه والخياطه والثوب ما شاء الله. ما عندناش شي حاجه كما تنقولوا عوجه ولا مكمشه من هنايا، ولا هاد الديبار هذا ديال الفرماجه اللي داير مخيط من هنا، حنا دايرينو اروند. الخياطه ديال التلميطه ما مكمشه ما والو. 45 ديال العود طايحه 100%. هنا خدينا ليه الفرماجه اللي خدينا الخديه ديالها باش تبان ديك الرشمه ديالها كما تشوفوا معايا. شفتوا نفس الديزاين ديال الفرماجه. جينا هنا خدينا ليه هاد الكالدوه هذه حتى هي بالديلافي والموتيف الوسط. شفتوا هنا بالنسبه للسداري الوسطاني خدينا ليه 3 ديال المخاد. انا نقرب لكم مزيان. خدينا ليه 3 ديال المخاد، وخدينا ليه هذا بالورده. يمكن ليه هو من بعد لا بغى يقلب الصالون ديالو كله ورده، يقلبوا ورده جوج تفريشات بلدي رومي. دابا لا قلبتيه كله هكا تيتسمى بلدي 100%. شفتوا كيفاش جا هائل. هانتوما شوفوا معايا، معكم هشام في صالونات مغربيه، اموبلومو هشام في الفيسبوك، العظيمي هشام في الانستغرام. مرحبا والف مرحبا. وباقي عنده هذا تكلفت ليه دابا، خديت من عنده الساروت، هو كاين في فرنسا، تيعيش في فرنسا. غير خديت الساروت، جيت حطيت ليه العود، عبرت ليه، قاديت ليه المسائل كما قلت لكم. كاين في مكناس في مدينه تولال. هنا لي كوطي كما تشوفوا، هاد لي كوطي هذا شي حاجه هائله عالي، هذا ستيل جديد. هنا هاد لي كوطي تيتسمى رومي. هنا تيجي هاد الديكوراسيون هذا، من بعد غنحطوا ليه الدجاجه هنايا، كوموندي ليه الدجاجه باش تحط هنا الدجاجه، باش يمكن لك تحط فوق منها شي ديكوراسيون ولا اللي بغيتي. هنا شوفوا معايا مزيان هاد لي كوطي كيفاش داير ما شاء الله. شفتوا هنا بالنسبه للريدوات خدينا ليه الفوق غوز، بغا شي حاجه لي غوز، السيد تيعشق الغوز. خدينا ليه هاد الساتان في الغوز حرير كله طيح، وخدينا ليه هاد لي بومبو في الباج في نفس الارضيه ديال هاد المطروز، هو كله مطروز هذا ديال بن شريف كما تشوفوا معايا. شوف ما شاء الله الطرزه ديالو كيفاش دايره من التحت. جا هنايا من هنا لهنا 70 سنتيم ديال الطرز، ومشى من الفوق خاوي شويه باش تعطي موديرن بلدي رومي، ما جاش كله مطروز. شفتوا جا هائل. هانتوما
وهنا هذا لي ستراس كيما تشوفوا معايا، لي ستراس ما تيطيروا والو. وهنا شي حاجه تيل بروميان، الثوب هذا كاليتي بروميان شوا عند هشام طوب وديما الطوب. كيما تشوفوا معايا هنا خدينا ليه لومبراس في الدوري. علاش خدينا لومبراس في الدوري؟ باش يحميو الغوز، ما يمكنش نديروهم في الباج. الحد الترانجل اللي عنده منقوشه في الدوري، انا تندير لكم التلاصق ديال الالوان باش تشوف. شوفها في الاومبراس، شوفها في الترانجل، شوفها في الارضيه ديال الريدو. يمكن لك من بعد انا ما لصقش ليه في الحيط، لصقت ليه في لي ترانجل باش يجي هكا بحال لي درابي كيما تنقولوا من زمان، اللي كانوا قبل تيتسموا لي درابي. شفتوا كاين عنده هكا شرجم، وكاين عنده شرجم اخر هنا. شفتوا جا هائل. مرحبا بكم والف مرحبا. غدا ان شاء الله غادي نحطوا ليه الطبله والصوندريات، هما جاو زويونين. المهم انا غنصورهم لكم تشوفوهم. جا زويون تبارك الله، تخيشيك. مرحبا بكم والف مرحبا. بالنسبه لهذا الثوب هذا كاين في صالونات مغربيه عند هشام اللي في الرومبا ديال 20 غشت. تاج تيسي فيه موديلات، كاين تواب بروكارات، دخلنا شي حاجه جديده في البروكار، دخلنا شي حاجه جديده في الطرز عند هشام، وثمنات مناسبه والحمد لله. على كل حال ولينا تنخدموا اكثريه ديال الناس ديال برا تنتكلفوا لهم بالديور. خلي لي في المغرب تبارك الله غير تليفون، تنمشيو تنعبروا تنخدموا تنحطوا المسائل، كل شيء تيبقى على خاطرو، كل شيء فرحان. اللهم لك الحمد بالمعقول والاتقان. انا ماشي تنقول لكم هكا باش نقول انا راسي معقول، لا. الانسان ملي تيخدم معك ويجربك عاد تيعرفك 100%. يلا وديروا معايا دويره ومرحبا بكم والف مرحبا. انتم كما تشوفوا معايا هنا كما وريتكم فاس ورده وفاس اني بالباتشواك. انتم جا هائل ما شاء الله. شفتوا جا تري شيك. هاد ديلافي هذا راه تيدير 350 درهم. شفتوا اخر ثمن، حنا تنقولوا 380 تبقى 350. حيت هاد ديلافي هذا الارضيه ديالو هو اصلا الثوب ديالو عند بن شريف غالي. كاين ديك الديلافي ديال 170 180 كاين، ماشي ما كاينش، ولكن ملي تتقارنوا مع هذا تلقى الفرق. كله توبوطيع. شوف ما شاء الله كيفاش داير. شفتوا شي حاجه بروميير شوا. هذا في الكري، فيه الغوز، فيه الباج، فيه الدوري، فيه الالوان كاملين. هانتوما مرحبا بكم والف مرحبا. ومعكم هشام صالونات مغربيه. كما قلت لكم على حساب العود اللي خدمنا نفس اللون تاع العود فيرني. هذا بالنسبه لهذا حسن تيجي زويون في هذا اللون هذا باش يعطي مع الغوز. شفتوا ما درناش مسبوق في الدوري ولا في الكري ولا في الباج ولا في الارجنتي. هذا مع كاين الغوز اضطريت ندير ليه هذا فيرني، حيت الغوز لا جينا نديروه الدوري ولا نجي نديرو شي لون اخر غيجي ترو شارجي وما غيعطيش مع الغوز. هانتوما ديروا معايا دويره. مرحبا بكم والف مرحبا. تابوناو معنا في صالونات مغربيه عند هشام. راه كاين الجديد ديما، كاينه شي حاجه اللي جديده في الاثواب وفي الريدوات وفي لي صالون في الخياطه في كل شيء. يلا مرحبا بكم والف مرحبا. تنتمنى لكم ساعه سعيده يا ربي، والله يسهل ويجيب التيسير للجميع. يلا بسلامه عليكم والله يعاونكم.